سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عباسها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخبرنا شيخنا العلامة والسيد محمد عقيل السارنبري حفظه الله تعالى قال: حدثنا الشيخ محمد زكريا الكعدلوي عن الشيخين الجليلين العلامة المحدث خليل أحمد السارنبري وأبيه الشيخ محمد يحيى الكعدلوي، ثم الأول عن الشيخ محمد مضر النانوتبي والشيخ عبد القيوم البداني، والثاني عن الشيخ رشيد أحمد الكنكوهي عن الشيخ عبد الغني المجددي. ثلاثتهم محمد مضر النانوتبي وعبد القيوم البداني وعبد الغني المجددي وعن الشيخ محمد إسحاق الدينوي. والثالث عن أبي سيد المجددي أيضا الشيخ محمد إسحاق وأبو سيد المجددي كلاهما قال: حدثنا سراج الهندي الشيخ عبد العزيز الدينوي قال: حدثنا الإمام ولي الله بن عبد الرحيم الدينوي قال: حدثنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال: حدثنا الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن الحسن الكردي القراني الشارزوري قال: حدثنا أحمد بن محمد القشاشي قال: حدثنا أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال: حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن حمزة الرملي قال: حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال: حدثنا شيخ الإسلام الحاج شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن علي بن محمد المعروف بن حجر الأسقلاني قال: حدثنا الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي قال: حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن طالب الحجار قال: حدثنا الشيخ أبو علي حسين بن المبارك الزبيدي قال: حدثنا الشيخ أبو الوقت عبد الأكبر بن عيسى السيسي قال: حدثنا أبو علي الحسن قال: حدثنا أبو العلي عبد الرحمن بن محمد الداودي قال: حدثنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموي السرقسي قال: حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال: حدثني أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقول الله عز وجل: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. حدثنا الحميدي قال: حدثنا سفيان قال: حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال: أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى